يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي. صلاة الله والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيع يا رسول الله بأمي وأبي وديتك سيدي. صلاة الله والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله دوم الأنبياء محمد محمد، رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد محمد، رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد محمد، رحمة للعالمين رحمة للعالمين، حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله خاتم الأنبياء محمد محمد، رحمة للعالمين رحمة للعالمين محمد محمد، رحمة للعالمين رحمة للعالمين. السلام عليكم.